سلام بنات ومرحبا بكم في القناه ديالي زي بيوتي. انا فرحانه اليوم متواجده معكم فيديو جديد في ديكور جديد باسكو تورنيت هاد لا فيديو في سوفيتيل اي بغيت نقدم لكم اليوم في هاد الفيديو لا روتين ديال كل ليله، شنو كنستعمل، شنو هما المنتجات اللي كنستعمل وشنو هي الاداه اللي كنستعمل باش كنظف البشره ديالي. ما تنساوش تخليو لي تامز اب الا عجبتكم هاد لا فيديو بطبيعه الحال، ديروا سبسكرايب للقناه الا كنتو مازال ما مشتركينش وخليو لي بزاف ديال لي كومونتير حيت عزيز عليا نقراكم. يلا نبداو الفيديو. دابا اول حاجه كديروها هي كديماكيو ديجا لو طاب ديالنا قبل ما كنغسلو وجهنا، ولا بد خاصنا نستعملو ديماكيون. انا ما كيعجبونيش لي دونك جوتيليز بلوس دي زو ميسيلير، مي بور لي زيو فيو كيكون الماسكارا وداكشي دونك جو بريفير تكون شي ديماكيون بيفازي اللي فيه شويش ديال زيت شويش ديال لو ميسيلير. دونك كنبدا بالديماكياج ديال عيني كنستعمل هاد البرودوي ديال يان ان وان لو وندر كير اللي هو بيفازي، نص زيت نص ماء. ناري دابا غادي نولي كنخلع ما تخافوش اي كنمسحو بشويه عينينا بحال هكا، كنحطوا البرودوي واحد 15 سكوند فوق عينينا ولا 20 سكوند، كنخليو لو برودوي يدخل مزيان اي عاد كنحيدو. بالنسبه للوجه كنفضل نستعمل غير اونو ميسيلير كمسا، ما كتزيد لياش الوجه ديالي. الا قديت نحلها سي بون اي دونك لا كنمسح تو لو فيزاج. انsuite كندوز لا بارتي اللي كتعجبني لو بلوس، هي اني نغسل الوجه ديالي باش كنحس فريمون انه كيتنظف من الداخل. اي ما كنغسلوش شي غير بوحدو، كنغسلو بهاد لا بروس ديال فوريو لا لونا 2. دونك كنستعمل هاد لو نيتوايون. كاين لكم تستعملوا اي نيتوايون عندكم ماشي لابد هذا، مي هذه هي اللي مهمه، هي هاد لا بروس ديال فوريو. الوغ كاين 4 ديال لي تيب ديال الفوريو في اللوان. كاين بور بو سنسيبل، بور بو نورمال، بور بو غراس ايتترا. دونك انا هذه اللي عندي سي بور بو سنسيبل، هي الموف. كتلقاو لي بيكو ديالها فريمون رقيقين بحال هكذا بور نو با اغريسي لا بو ديالكم اي ان ميم طون كتنظفها بطريقه زوينه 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 بزاف. الجهه الاخرى ديال الفوريو فيها هاد الدبدبات صغيرين اون سيليكون. دونك هاد الدبدبات كتصلح انكم تدخلوا به السيروم اللي غادي ديروا للوجه ديالكم، كتدخلوه بهذا لو كوتي هذا ديال لا فوريو هنايا منين كتشارجيوها، اي بي من هنا كتشعلوها وعندكم دو بوطون باش كتزيدوا ولا كتنقصوا من لانتونسيتي ديال الدبدبات ديال لا فوريو على حساب وجهكم وعلى حساب نتوما شنو كتحملوا شنو ما كتحملوش. دونك عندكم لو بلس و لو موان وكتشعلوها من الوسط. فوالا دونك دابا غادي نغسل بها الوجه ديالي. غناخذ مون برودوي نديرو لا واحد البوز اي غناخذ لو برودوي ديالي. اي برودوي عندكم يمكن لكم تغسلوا به الوجه ديالكم. حاجه وحده، ما تاخذوش ان غوماج وتستعملوا معاه لا فوريو باسكو سا ريسك داغريسي لا بو ديالكم. دونك خذوا غير ان نيتوايون نورمال، ما تستعملوش ان غوماج. فوالا درت لو برودوي في الوجه ديالي. اي لا غسليت اليدين اي غنشعل ما فوريو، ندير فيها شويش ديال الماء اي Pour info اللي عندي سي لا لونا 2. نغسل الوجه ديالي اي تو سون كو لاف تري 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 بيان. كتحس انها كتنقي لك البشره ديالك عن عمق ولا في عمق ولا المهم تو سون فريمون كيل نيتوا تري تري بيان لا بو ديالك. اي ان ميم طون كتحس بها انها ما كتاغريسي لك الوجه ديالك باسكو طبار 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 بواحد الدرجه لا تتصور
هانتوما كيما كتشوفوا معنا كاع البقايا ديال الميك اب تحيدوا. هانتوما واخا غسلت وجهي مزيان بلي دو نيتوايون ولا بد ما كيبقى شويه الماكياج اللي كتحيدوا جوستومون هاد لا بروس فوريو. لونا 2 ممكن لكم تزيدوا تنقصوا في لانتونسيتي كيما قلت لكم. غنطفها. لو بلوس ديالها سي كي لي واتر بروف، يعني يمكن لكم تدخلوها معاكم حتى الدوش وتدوشوا بها، زعما ماشي تدوشوا بها، تغسلوا بها الوجه ديالكم تحت الدوش. هادشي اللي بغيت نقول، باسكو لي واتر بروف. ديما غير كنطابوطيو الوجه ديالنا ملي كنمسحوه ما عمرنا كنجرو سينو اون لاغريس. من بعد ما غسلنا وجهنا دونك كندوزو لا بارتي ديال ليدراتاسيون فورسيمون. اي قبل ما كندوز لا بارتي ديال ليدراتاسيون كيعجبني ندير اون بروم سورتو في الصيف، جادور سا. دونك كندير هاد لا بروم او سوبليماتريس تري هيدراتون ديال سيفورا، مي جادور انا شي حاجه اللي تبرد ليا الوجه ديالي. دونك جايه هكا اي عاد كنهيدراتي الوجه ديالي كيما انا بغيت. الوغ سوا كنهيدراتيه وعندي جوج حالات في هذا الصيف بزيت ارغان اللي كيكون فيه ريحه الورد، حيت انا ما كنحملش الريحه ديال الارغان، دونك كندير زيت ديال الارغان اللي فيها الورد بحال هادي. اولا جو ليدرات دابا اكطوالمون دو لا فيتامين او. جو تروف كو هاد لو سيروم زوين، انا عجبني ان توكا، اي كنحس انه فريمون كيهيدراتي لي البشره ديالي مزيان هكا. هوب اي غادي نستعمل الجهه الاخرى ديال لا فوريو اللي هضرنا عليها، هذه اللي فيها السيليكون من هنا، كنشعلها وهي اللي كنستعمل باش كندخل السيروم ديالي لوجهي. هاد الجهه ديال لا فوريو كتعاون ان لي غيد ما يتماركاوش مزيان، لي غيدول حتى هما. داكشي علاش مهم انكم ملي تعملوا السيروم ديالكم في وجهكم تستعملوا هاد الجهه ديال لا فوريو لونا 2 pour prévenir les rides ou les ridules اللي كيكونوا عندنا في الوجه، سورتو هنايا حدا العينين وفي الجبهه. هنايا هاد لا ريد بوليون وهنا في العينين سي تري امبورطون اننا نستعملوها مع السيروم اللي كيوالم البشره ديالنا. كندير اوسي اون كريم هيدراتونت بور لو كونتور دي زيو. غنمشي نجيبها حيت نسيتها ما حطيتهاش هنا، انا جايه. وكنسالي اذا ان سوان كونتور دي زيو هذا ديال فيشي. اي اون تابوت اي كنهيدراتي الفم ديالي بهذا ديال باسما بوسيل، كندير بحال هكا ديالي بوحدي ماشي مشكل. وشي يامات كيكون عزيز عليا نزيد حتى شويه ديال الماء ورد في الاخر حيت صافي وكنمشي نعس. وكندير اون بروم ديالي ملي كنديرها في لاشومبر. كنساليو كنريحو شويه بلا بروم ديال انجوي يور ميك اب. الناس مريحين